gold هون، امسك، ارفع ايدك، ارفع ايدك اقصى حد، ارفع. شو؟ حكى؟ ما حكى. عندنا ورشة اليوم اللي هي تقييم مجاني لعدة مجالات، منها عندنا علاج وظيفي وعندنا نطق، عندنا تقييم لمناهج المدرسية، رياضيات وإنجليزي وعربي. والحمد لله رب العالمين كان عندنا إقبال كبير على التقييم، وانبسطوا طبعا الأهل والمستفيدين من الورشة.